السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم مشاهدينا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى أنكم تكونوا بألف خير وأن يحفظكم الله عز وجل من شر هذا الوباء اللي هو كوفيد 19. فلهذا لابد من أخذ الحيطة والحذر في اتباع التدابير اللازمة من أجل عدم تفشي هذا الوباء الفتاك، ونسأله سبحانه وتعالى أن يحفظنا ويحفظكم أنتم وأسركم من شره، إنه سميع مجيب. المهم إخواني، ندخلوا للموضوع مباشرة. فالناس اللي هم دائما داعمين للحق والحقيقة، واقصد هنا اليوتيوبرز الأحرار، فلا يجب أن نغفل عن الحديث عن كل عنصر من عناصر هذه العصابة الإجرامية المنظمة على حدا. وأقول هنا منظمة لأنها كما تعرفون إخواني أن كل العناصر المكونة لهذه العصابة كتختص أو كتشغل مهمة معينة موكلة إليها. فهناك كما نرددها دائما اللي هي المهتم بفئة الفنانين والمشاهير وتشهيرهم والتنمر عليهم، وهذه المهمة تتبناها وتقوم بها المغنية الحمزاوية، إضافة إلى من أوكلت لهم المهمة ديال الإجهاض، وبالتالي تعتبر هذه جريمة إنسانية يعاقب عليها القانون ويعاقب عليها كذلك دوليا، ويلزم صاحبها أن يدعى في السجن في أسرع وقت، اللي هو المسمى الهدهد. وهناك من له مهمة الدعاية للحساب الإجرامي في مجال الإشهار والدعاية له من أجل استقطاب متابعين كثر، واللي هم اهتموا بهذا الأمر، كل من جلامور وسيم ظاهر. وهناك من له الأمور المتعلقة بالدعارة أو الاتجار في البشر، واللي خصص لهذا الأمر هو الهدنة وكذلك عيوش. وهناك اش غنقولوا، هناك واحد الشخص آخر اللي هو المزود للمخدرات اللي هو زعتوت وسكرتيري مول الكلب. وكذلك حتى لا أنسى هناك مافيا العقار التي طغت في هذه السنوات الأخيرة وأبرزت طغيان في المجال ديال التزوير للوثائق من أجل السطو على أراضي المواطنين المغاربة البسطاء. كل هؤلاء نذكرهم ونتحدث عنهم دائما، لكن اليوم هناك شخص اللي هو بارز وبارز في هذه العصابة، والأمر إخواني متعلق بما يعرف بعلاء الدين بن زرهون. فهذا الشخص إخواني اللي لا بد من الحديث عنه، ولماذا الضوء لم يسلط عليه رغم أنه يعتبر من الناس أو الناس الأوائل اللي تم القبض عليهم أو الأشخاص البارزين كذلك في هذه العصابة. فإخواني، فهو كان اعترف على أخت المغنية في أولى جلسات استنطاقه في مجال القوادة، وكذلك اعترف على المصممة المزورة اللي هي عائشة عياش. هذا الشيء كان في الاقوال ديالو ديال الجلسات ديالو، ولكن هذا الشخص ما ولاوش كيتحدثوا عليه، ما ولاش كيذكروه، ما ولاوش كيتكلموا عليه بصفه نهائيه. لهذا حنا جينا اليوم باش نتكلموا عليه اخواني ونبدلوا ونبينوا عده حقائق حول هذا الشخص اللي هو يعتبر من العناصر البارزه التي تشمل هذه العصابه الاجراميه المنظمه اللي هي عصابات حمزه مومبيبي. يعرفوا شكون هو علاء الدين بن زرهون؟ فهو يعتبر واحد العنصر جد خطير ضمن العناصر المكونة لهذا الحساب أو هذه العصابة ديال حساب حمزة مومبيبي. هو الوحيد من المتهمين اللي الملف ديالو مشى مباشرة للجنايات، فهو عنده الدوسي ديالو خانز بزاف. فهو عنده الدعارة، عنده القوادة، أي عنده كل اللي هما كنقولوا الكبائر عنده هو. فكان الأخ المناضل محمد المديني الله يفك السجن ديالو تكلم عليه عدة مرات، أي تكلم على هذا بن زرهون عدة مرات. فهذا علاء الدين بن زرهون في المظهر، إلا شتيه في المظهر كتقول بأنه مربي ونقي وكيلبس مزيان وعنده سيارة، ولكن إلا شتيه تقول أنه محترم. لكن الكيد ديالو هو التعرف على الفتيات، هذه هي الخدمة ديالته، وبعد ذلك تصويرهن، وبهذا التصاور كتبدا عمليه الابتزاز، وكيجعل هذا الفتاه يبدا يقودها حاشاكم لزبناء، وهذا كله تحت التهديد، والا سيقوم بتشهيرها في الحساب المشغول، وبالطبع في الاخير يستفيد ماديا. اي كلشي ديك الاموال اللي كتجي من ديك العمليه حاشاكم ديال القواده كلشي كيديها ليه بوحدو. وإلا كان شي حمل
فهو عنده الناس اللي خدامين معاه اللي كيقوموا بالاجهاض ديال هذه الفتاه، فهذا عنده كل شيء سهل. فهناك عده ضحايا، ولكن كان هناك جوج او ثلاثه اللي قدموا به الشكايات، فهم مشاو عند المناضل الاخ المدني وتكلموا معاه على الامر. لكن المفاجاه اللي تفاجئ بها الاخ المدني المناضل انهن تنازلن عن شكاياتهن بعد ذلك. والشيء الغريب ايضا ان المحضر ديالو فهو فيه اعتراف صريح منه بالاعتراف على من؟ على اخت المغنيه وكذلك على عيشه عياش، اي انه هذا علاء الدين بن زرهون اعترف عليهم بجوج، اعترف عليهم اخوتي بجوج، اي انهما كيلعبوا في الوساطه والقواده. وبما ان هذا المتهم ذكرهم الا وغادي يكون هناك عنده دلائل وقرائن اللي كتثبت التورط ديال هاد الزوجات، اي اخت المغنيه وعائشه عياش. فمعظم الناس كيعرفوا على ان الخدمه ديالو هي الابتزاز والتهديد، فهو كيموه فتيات. هاد الفتيات شكون هما؟ اللي كيكونوا لاباس عليهم وبنات ناس، وكيدخل على انه يريد التعرف وبعد ذلك التقرب من العائله ديالها وبعد ذلك الزواج منها، ومن بعد كيوهم العائله ديال الفتاه بانه يريدها. ولكن اخوتي من بعد كيستغل ديك الفتره الاولى ديال التعارف ويقوم بتصويرها، ومن بعد ذلك تتم عمليه الابتزاز والتهديد، اي ان لديه كل ما يفيد من اسرار عن تلك الفتاه. ومن بعد يبدا عمليه القواده مع ناس اخرين، وكتولي هذه البنت كتخرج للدار رغما عنها، اي بزز منها. يعني الى رفضات الفيديو ولا التصاور اللي شدهم عليها غادي اش يعمل بهم؟ غادي ينشرهم على الحساب ديال حمزه مومبيبي. وهذا هو. والبنت مسكينه اش كتقول كتخاف لان عنده العائله ديالها، عندها الاخوت ديالها، هذوك التصاور لربما هذوك التصاور غادي كتحس هي من نفسها بانه راه غادي يهددوا بها وكل شيء وغادي تفضح، اي على العموم خافت من الفضيحه. هذا هو اش غنعتبروا هذا الشيء، غنعتبروه هذا هو الابتزاز والتسهير بما تحمله الكلمه من معنى، وبما تحمل الكلمه من كل ما هو قبيح وذميم. فبالنسبه ليه فهو اعترف على اخت المغنيه وعيشه عياش. فهذا السيد هذا كما هو معروف الدومين ديالو او هذه السيده هذه اللي هي عائشه عياش عذرا، الدومين ديالها هو الاتجار في البشر. هي باش الخدمه ديالها كيفاش كانت تكون؟ بدات بعقود وهميه، اي عقود عمل، ثم تسفير المغربيات الى الخارج تحت ذريعه العمل. لكن في الاخير هاد المغربيات مساكن اللي كيتصدموا بواحد الواقع هناك، اي الفساد، كيولوا كيدخلوا في مجال الدعاره اخوتي. اذا هاد علاء الدين وهاد عيشه عياش عندهم اش نقولوا؟ عندهم نفس الاختصاص اللي هو الاتجار وحشاكم والقواده او الوساطه. نقولوا بانه الفرق اللي بين عيشه عياش وهاد علاء الدين بن زرهون هي الفرق اللي بيناتهم هي الطريقه والاسلوب اللي كينهجوا. اي كل واحد منهم عنده في مساله الاتجار في الفتيات المغربيات وحتى اخت المغنيه عندهم اسلوب ديالهم، كل واحد اسلوب ديالهم مختلف عن الاخر. اذا فهم بثلاثهم عندهم واحد الاتصال فيما بينهم، اي واحد تيكمل الاخر. فكل واحد من هاد الثلاثه ما يمكنش يتحرك بلا الاخر. ولكن السؤال المطروح، علاش الدعاره او الاتجار في البشر تعطات غير علاء الدين بن زرهون؟ هذا هو السؤال. علاش؟ فهذا هو السؤال اللي كيطرح نفسه. فكما هو معروف ان الاخت ديال المغنيه اعترفت على المغنيه المعروفه اي الاخت ديالها، والمحضر فيه انها كتقول ان المغنيه هي اللي كتحرشها، هي اللي كتحرضها. اذا المغنيه حتى هي على علم بكل ما تفعله اختها ابتسام. اذا المغنيه على درايه بمساله القواده. فهاد الاخت ديال المغنيه ما عندهاش شي خدمه، راه ما عندها حتى شي عمليه عقار، فالعمل ديالها هو مع الاخت ديالها اللي هي المغنيه. فلهذا هذا علاء الدين فرش كل شيء، فهو فرقع الرمانه على اخت المغنيه وعياش. اذا المغنيه لها درايه بكل هذا. فهذا الشيء راه باين واضح للناس، واضح للعمي، واضح ليه، اي بمعنى ما كاين ما يتخبى. ولكن من المفروض ومن الضروري تجمع الملف ديال هاد الثلاثه اللي هما علاء الدين بن زرهون واخت المغنيه وعيشه عياش في دوسي واحد، لان هناك اعتراف في المحضر. هذا كاين اعتراف في هذا الشيء من مصدر مؤكد
ديال هذا علاء الدين كيورط الاخت المغنيه في الاتجار في البصر، وكذلك الاعتراف الثاني ديالو على عائشه عياش في نفس التهمه. والسؤال المطروح الذي يتبادر إلى الذهن اللي هو لماذا لم يتم الاعتماد على هذه الاعترافات التي أدلى بها هذا المسمى علاء الدين بنصرون؟ فيمكن نقولوا مما لا شك فيه أن الدفاع ديال المغنية والأخت ديالها لربما خدم على دوك الثغرات اللي كيهضر عليهم دائما، اللي هي كتعتبر التحايل على القانون بطريقة قانونية، أو أنه ليس هناك أدلة مادية اللي كتثبت أن لا الأخت ديال المغنية ولا المصممة المزورة اللي هي عياش مدانته فيما يتعلق بالتجارة في البشر والدعارة الراقية. فهذا يجعلنا نتساءل لماذا تم اقتصار الإدانة بالنسبة للأخت ديال المغنية وعياش فيما يتعلق بالحساب فقط والمشاركة فيه، مع زيادة انتحال شخصية بالنسبة لعائشة عياش. المهم إخواني، كان الهدف من هذا الفيديو أو الحديث عن هذا الشخص اللي هو علاء الدين بنصرون سوى تبيان هوية هذا الشخص وكذلك المهام الإجرامية التي كان يقوم بها مع عناصر العصابة الآخرين ديال العصابة الإجرامية المنظمة اللي هي عصابة حمزة منببي. وهذا كل ما لدينا إخواني أخواتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.